مساء الخير. طبعا بعد ال shower راح البس ملابسي وراح اسوي روتيني المعتاد. طبعا روتيني بالبيت ما يتعدى هذول الثلاث اشياء: مرطب، tint، وكابسة رموش. اجهز نفسي وارجع لكم. Bye. مساء الخير. طبعا هسه راح افتح وياكم طلبية طلبتها، هي من مكانين مختلفين، بس انا راح افتحها وياكم سوا. هما سوتات اثنين طلبتهم السفرتي. الصراحة ألوانهم، أنا مو من النوع اللي معتاد إنه ألبس هيجي ألوان، بس ما أعرف، أحس عجبوني، فتغيير. هذا البنطلون يجي عريض وطوله 90، يعتبر على حد القدم. أنا أحب هيجي موديلات، أحب ال oversize. هذا القميص مالته هو كاجوال. أنا الصراحة أقدر أسده وأقدر ألبس جواه هاينك وأبقيه مفتوح. ما أعرف إذا هسه بالتصوير جاي يطلع يمكم واضح، بس هما يجننون باللبس. راح أعرضهم لكم بصورة أوضح بعد الفيديو هذا، إنه تشوفوهم أوضح، لأنه الصراحة أحس حرامات ينظلمون بالتصوير، كلش حلوين. طلبت السوت الثاني، أنا من شفته قلت هذا مو أنا، بس أريده. هذا القميص مالته هم oversize، تشوفونه كلش كبير بالنسبة إلي القياسي، بس هو oversize. أنا أحب ألبس ملابس هيك تكون oversize. هم بنطلون القصة أموت عليها حرفيا، والله أموت على هي القصات، هيك تجي عريضة. هو هذا شوي أصغر من ذاك، جمالته القصة مالته مستقيمة. شنو رأيكم؟ ما أدري، انطوني رأيكم وقولوا لي شنو التنسيقات. الصراحة بعدني ما أعرف شنو ألبس وياهم، heels وجنطة وشال، فنسقوا لي من يومكم. طلبتهم وصلوا اليوم، حلوين عجبوني، ويمكن انسقهم ويا الملابس اللي ناويتكم اياهم السوتات بالسفرة. ما اعرف انتو تشوفون، يمكن هذا ويا السوت الوردي اللي بيه الوان، هو هم يجي بيه لون تقريبا تركوازي فيروزي يسموه. المهم الموديل كلش عجبني، هيجي تجي مالته بالايد، يجننون عجبوني. وهيك انا احب هاي الاحجام الصراحة، كلش تعجبني هيجي احجام واحب البس، ارتاح بيها باللبس، ما احب الجنط. وهاي الجنطة الثانية، هاي يمكن انسقها ويا السوت السويتي، هميش تجي مالتها الحقيقي الايد كلش صغيرة، بعرفكم اياها من بعيد، هيج تجي ايد مالتها كلش صغيرة، وانا احب هيجي احجام. تطريز focus، شوفوا الجمال بنات، راح اصور لكم اياهم هسه بشكل اوضح، بس شوفولي الجمال. المهم هذول الاثنين انا طلبتهم، ويمكن راح انسقهم ويا السوتات اللي طلبتهم همينة. فبس حبيت اراويكم اياهم من ضمن ال vlog، وانا جاية اصور وصلوا. قولوا لي رايكم تعليقات.